السلام عليكم، شلونكم؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. اليوم حنسوي الفيديو الكيكة، يعني شلون أخبزها، شلون أحشيها، شلون أزينها، كلها راح تكون بفيديو واحد. أتمنى تستفادون من هذا الفيديو، ولا تنسون تشتركون بقناتي وترفعوها وتصعدوها. وخلينا نبدي. هنا عندي هسه 6 بيضات باردة، يعني كانن بالثلاجة. هاي شنو راح أسوي؟ أني مقدار واحد من الكيك، وعلى 6 بيضات أضيف ملعقة كبيرة من الخل. طبعا هنا ما أستخدم العجانة، أستخدم خفاقة. هواي تسألوني تقولون يصير خفاقة؟ عادي يصير. هنا رشة ملح كلش خفيفة، والسكر أو الشكر أضيف كوب وربع. هذا الربع. هسه عندي هاي الخفاقة اللي قالت لكم عليها بوش، يعني يصير بالخفاقة تسوون، بس أهم شي تكون السرعة مالتها عالية. هسه نبدي نخفق بالبداية على سرعة واطية، وشوي شوي أعلي. هنا طبعا نسيت ما ضفت ملعقة كبيرة من المحسن، أنا حسويها الكيكة بالمحسن. هنا بعد ما صار هيجي قوامه، هسه شنو أضيف عليه؟ نص كوب مي. هنا ضفت نص كوب مي بارد كلش، ضروري يكون بارد. وهنا حضيف أي نكهة، فانيلا، أو هنا راح أضيف أني نكهة برتقال، يعني أسويها بطعم البرتقال. نرجع نخفق. شوفوا بعد ما هيك صار قوامه وتضاعف حجمه، هسه نجي للطحين. هنا هسه هذا عندي كوبين من الطحين. طبعا الطحين هم خليته أنا بالثلاجة، وأضيف عليهم ملعقة كبيرة من النشا، ونفس هاي ملعقة الأكل آخذ بطرفها بيكنج باودر. شوفوا هيك هالقد، يعني ما يعادل نص أو ربع يعني ملعقة من الشاي، لأن احنا ايش نخلي شوية بيكنج باودر، لأن عندنا المحسن هي المادة الرافعة للكيك، فما حاجة نخلي هواي، لأن نخلي هواي تصير بيها ما أعرف ثقوب هواي، يعني ملمسها وطعمها يعني مو هالقد. هنا نخلطهم، ونضيف بالتدريج شوية شوية ونخلط. طبعا اكو طريقة انه كلهم سوا تخلطوهم، الطحين والبيض، وهاي عادي تصير هاي الطريقة، بس اني احب هاي لان يعني شوية الكيكة تكون اطيب.
هسه اضيف 3 ملاعق من الزيت. ثلاث ملاعق من الزيت نضيف بهاي المرحلة. ثانية، وهاي الثالثة. ونستمر نخلط، يعني ما نبقى هواي يعني من يختفي الطحين نبطل خفق. شوفوا هنا بمجرد ما الطحين اختفى بطلت خفق. هسه بالسباتولا نكمل خفق، خاف اكو بقايا طحين. شوف هاي الطريقة. واليوم حخليها يعني هو اسويها بقالب قياس 20 اخبزها، بس شنو اضيفها بقالبين لان انا مستعجلة واريدها تستوي بسرعة، فحضيفها بقالبين حتى ما تطول عندي. واصلا الكيك كل ما يبقى بالفرن اكثر كل ما يعني الكيك ما يصير هش، شوية يبس. واني اول ما بديت اخلط البيض شغلت الفرن. هاي عندي قياس 20 قالبين مغلفتها بزيت وورق زبدة. هنا هسه اضيف يعني شوية هنا وشوية هنا. وبنات على مال دائما يعني تسألوني انه بيش نبيع الكيكة، مثلا هسه من سوينا هاي الكيكة تحسبون مثلا كم بيضة خليتوا، البيض مثلا 5 6 بيضات بيش تجيبوهن، يعني بورقة وقلم تحسبون. الطحين استعملتوا كوبين استخدمنا، الكيلو تشوفون بيش تجيبونه وكم كوب بيه، وتحسبون انه ذا كوبين تاخذون ايش قد، وهكذا كلهن تحسبوهن بهاي الطريقة. والكريم والتزيين والشغلات اللي تخلوها على الكيكة، واخر شي تضيفون تعب ايدكم، وكل حساب بورقة وقلم تحسبون وتطلعون سعر الكيكة. يعني أنا ما أقدر أقول لكم هاي الكيكة بيش، احتمال أنتم ما تسووها مثل طريقتي أو الحشوات تختلف، أو مثلا تخلون حشوات أكثر أو أقل، فما أقدر يعني أقول لكم سعر الكيكة مالتي بيش، لأن كل وحدة تختلف عن الثانية بالشغلات اللي تخليها على الكيكة. هنا شوف قسمتها على هذا القالبين. طبعا أتمنى هاي فيديوهاتي تستفادون منها وتعجبكم. هسه شنو نسوي هاي الحركة بس على مود ما تصير ثقوب داخل الكيكة. هسه نخليهم بالفرن تقريبا تاخذ مني نص ساعة، لأن أنا قسمتها على قالبين، إذا قالب واحد تاخذ ساعة أو ساعة وربع مرات. هسه بعد ما تستوي أرجع لكم. هاي هنا بعد ما استوون يعني أخذن مني تقريبا نص ساعة وشوية أكثر. شوف شلون مستويات. بعد ما استوون شغلتهم من فوق، بس مجرد شوية أخذن لون. هاي يعني صارت ناشفة الطبقة وطفيته. هسه هنا بعدها هن حارات، فاني شنو اسوي اغطيهن خاوي نظيف واتركهن الى ان يدفن، يعني يصير مو حارات دافيات. اضمهن بالثلاجة، اغلفهن بكيس نايلون واضمهن بالثلاجة. هنا هسه بين ما خليتها بالثلاجة شوية تبرد راح اسوي الكريمة. هنا عندي نص كوب من الكريم اللي استخدمه مثل ما قايلت لكم كريم الويبو.
نص كوب كريم حضيف عليه نص كوب من المي البارد كلش بارد. واذا حابين تضيفون اي نكهة ضيفوا. هاي الكريم هسوي للحشوة. سوي الحشوة. شوفوا هسه هاي الكريم بعد ما أخذته. شوفوا شلون صار قوام مالته شلون، يعني قدامكم انا كل شي ما ضفت، مجرد ما ضفت نص كوب كريم بنص كوب مي بارد، ومع العلم انه انا الغرفة اللي جاي اشتغل بيها حارة ما بيها لا سبلت ولا بنكة. وشوفوا القوام مالتها شلونه. هواي اسئلة جاي تجيني، ببارحة قريت تعليق تقول لي بنية انه الكريم اسويه يسيح يعني. ما اعرف شو اقول لك، انا هاي الطريقة شوفي سويتها اتبعيها وان شاء الله تنجح طريقة الكريم. مثل ما قلت لكم الغرفة اللي جاي اشتغل بيها حارة، وشوفوا الكريمة شلون يعني مو خفيفة مو سايحة. واكيد اني اخليها بالثلاجة قبل لا اشتغل بيها، ومن جاي اشتغل بيها اخفقها هيك بهاي الطريقة بالسباتولا بحيث تصير عندي كريمة ناعمة وحلوة. هسه هنا الحشوات اللي حستخدمهن بهاي الكيكة حشوة التوفي. هاي شنو ضفت لها يعني هيجي تقريبا من هاي الملعقة ماي كلش قليل، وخليتها بالمايكروويف وهيش صار قوامها اشتغل بيها. وهاي هنا انا حجرب هاي الحشوة اللي جاهزة يعني حشوة القيمر، اجرب استخدمها. هاي الكيكة هنا بعد ما طلعتها من الثلاجة ابدي اشتغل فيها، اشيل ورق الزبدة. ودائما انا هاي الطبقة الفوق اقشرها يعني اشيلها، وانتو براحتكم اكو بيهم ما يشيلوها، انا ما احب اخليها. شيلها بهاي الطريقة. وهم اكو اسئلة دائما يقولولي هاي الفوق تعجن. عادي يعني فشي كلش عادي، يعني مرات تعجن ومرات تبقى ناشفة. هاي تعجن شنو مثلا هي حارة بعدها وتغطوها او تضموها فاكيد تعجن، وهي اصلا ما لها اي داعي هاي القشرة الفوق. انا بالنسبة لي مثل ما قلت لكم اشيلها. شوفوا يعني هي حتى مو ماخذة كيك هواي. هنا اقطعها هيجي يعني تصير لي كل كيكة قطعتين. تسوون بهاي الطريقة، مجرد ما تبقى ثابتة السكين واني افر بالستاند حتطلع عندي متساوية. وعادي اذا طلعت يعني هاي المرات هم تطلع عندي مو متساوية، بس من احشي الكيك اساويها. شوفوا هيك صارت عندي هاي طبقتين. وشوفوا الكيك شلونه ابيض وكلش هش وحلو. هنا حقطع الكيكة الثانية وارجع لكم. وهاي الكيكة المقدار اللي سويته وياكم شوفوا هيك صار هاي الطبقات، وكلش هشة وكلش طيب طعمها وبيضة.
وأني هذا الطحين استخدمته طحين رحمة، وعادي أي طحين يصير. هم سألتوني هواي إنه إلا رحمة، لأ أي طحين أنا كنت أستخدم الفاخر وغيره. بس هسه هاي الفترة ثابتة على هذا الطحين، فعادي المهم طحين نوعية زينة. شوفوا هسه حاشتغل بالكيكة. هنا طلعت الكريم مثل ما قلت لكم قبل لا اشتغل بيه. شوفوا شلون شكله من الثلاجة طلعته. قبل لا اشتغل بيه بالسباتولا اخلطه. شوفوا شلون صارت كلش ناعمة. هسه ابدي اشتغل بيها. هنا أنا جبت هذا البورد، شوفوا هنا من جوا الكيكة. هنا عندي خليت حليب، يعني راح اسقي الكيكة بالحليب، فقط حليب ما خليت شي، لان بما انه الكيكة عندي بيضة، الكيكة البيضة اسقيها بحليب، بس الكيكة بالشوكولا اسقيها يعني حليب وكاكاو اخليه اخلطه. هنا بعد ما سقيتها اخلي، يعني هاي اني الطريقة اللي ازين احشي بيها الكيك، وكل من بعده طريقة. اذا عجبتكم طريقتي سووها، ما عجبتكم عادي سووا طريقتكم. أنا مو شرط، يعني مرات هيج مرات غير شي، يعني حسب. هنا خليت طبقة خفيفة، وبعدها حضيف التوفي. هنا تقريبا ملعقتين كبار من التوفي أو 3. أبدي أوزعها. طبعا هنا ما يعني ما يردون حشوة كلش هواي، فما خليت كلش هواي. وشنو ما أوصلها، يا إما تخلون إطار من الكريم أو ما توصلون الحشوة كلش هنا. هسه نخلي الطبقة الثانية، بس أسقيها شوية مو هواي. أقلبها من هاي الجهة. هنا حشوة القيمر يعني ما حضيفها، بس هي حضيف شوكولا أو حبيبات شوكولا. إذا عندكم، أني ما متوفرة عندي الحبيبات، فعندي شوكولا هيجي بلوك. شنو سويت بيه؟ ورشته وأضيف من عنده، ينطي طعم كلش طيب، يعني ينطي قرمشة وطعم طيب. هنا أضيف شوية قبل لا أضيف حشوة القيمر حتى يلتصق بيها وما ينشال الكيك من أخليه. شوف هاي الطريقة، والكمية اللي انتو تردوها. هنا هسه هاي حشوة القيمر أضيفها. طبعا هي طعمها طيب، بس يعني أكيد ويا الشوكولا ويا الكيك يصير أطيب طعمها. هنا نوزعها فوقاها. هنا شنو أني الكيكة حسويها 3 قطع بس، والقطعة الأخيرة الرابعة ما حخليها، احتمال أصور لكم فيديو بيها، أسويها وصفة.
هاي الطبقة الأخيرة حضيفها، نسقيها. ولو أني هاي الكيكة كلش ترفة وناعمة، يعني حتى ما تحتاج تسقية، يعني أنا رايدتها يعني مو كلش عالية، فعادي تضيفون 4 قطع تصير عالية. هنا أرفع. هسه شنو وين أخليها؟ أغلفها كيس نايلون غذائي، وأخليها بالثلاجة، بس شوي هاي الفراغات أسدهم بالكريمة، أخليها العفو بالمجمدة حتى الكيكة تتماسك ويا الكريمة. وبعدها نزينها ونشوف والله شلون نزينها بطريقة سهلة وحلوة، يعني أنا ما مخلية تزيين ببالي. راح أغلفها طبقة خفيفة، حتى بعدها ما حاجة أغلفها طبقة خفيفة، رأسة نغلف فوقها بالكريم. شوفوا الارتفاع مالتها ما صار عالي، لأن أنا خليت بس 3، وهن أصلا حجمهن يعني السمك مالتهن مو عاليات كلش، بس هي المقدار يعطيني كيكة ارتفاعها كلش حلو إذا تخلوها القطعة الأخيرة وياها هيجي. هسه أغلفها وأضمها بالمجمدة فد 3 ساعات 4 5 حسب انتو ايش قد، حتى لو يومين بالمجمدة أو 3 أيام ما عليها شي، بس أهم شي تغلفوها كلش زين، تتغلف كلش زين، يعني ما يدخل بيها هوا، أي هوا تاخذ الكريمة هاي يعني تخرب، والكيك يعني طعمه يصير شلون ياخذ ريحة، فطعمه يصير أبد ما طيب. احنا سوينا نص كوب كريم، وكملنا الكيكة حشيناها وغلفناها تغليف طبقة أولى، وشوفوا زاد من عندها هذا الكريم. هنا هسه بعد ما طلعتها من المجمدة شوفوا شلون مغلفتها اني بهذا النايلون الغذائي، تقريبا بالمجمدة تقريبا 4 ساعات هيجي. هنا هاي الكريم زيدت عليه طبعا، خليت له نكهة فراولة كلش قليل كلش، ولون قليل كلش، بحيث صار وردي كلش فاتح. وهيج بالسباتولا أخلط بيه، وراح أبدأ أغلف الكيكة. هنا هسه بعد ما غلفتها نحاول نصقلها هاي الطريقة. طبعا هو يعني مسوية فيديوهات على تغليف الكيك كلش هواي. وهنا هاي الحافة نعدلها ونشيل الزايد كله. هاي الطريقة. هسه بعدها شنو أسوي؟ هيجي بنفسها هذي السباتولا أسوي تعرجات هيجي مائلة.
هسه هنا هاي الجهة حسوي بيها هاي سطح الكيكة، أسوي بيها هذه التعرجات. طريقتها كلش بسيطة وما تحتاج أي تعب ولا جهد، مجرد ما بالسباتولا سوينا هذه الحركة. وهسه شنو هنا بهذه الجهة راح أخلي هيجي كم وردة، يعني تصير كيكة كلش ناسكة ويطلع شكلها كلش حلو. هسه هنا الورد راح أسوي من عنده يعني لون وردي أطوخ، هذا اللون الوردي اللي أستخدمه السائل، حضيف من عنده على جزء منه وألونه بلون أطوخ من هذا يكون بشوية. هنا عندي هاي اللون سويته شوية أطوخ بهاي فورمة الوردة الصغيرة. هنا أسوي هاي الوردة اللي دائما أسويها كلكم يعني أحب هاي الوردة، لأن يطلع بالكيكة شكلها كلش حلو وناسكة. طريقتها كلش سهلة، مجرد ما نسوي هاي الحركة تطلع عندنا هيك شكلها. هيك أخليه بأماكن يعني. وهنا حسوي مثل هيجي أوراق، مجرد ما أفرها هيجي تصير عندنا ورقة، يعني هاي البتلات مال الورد هيجي بهالشكل. هسه هنا بنفس الكيس ونفس الفورمة خليت اللون الوردي الفاتح اللي غلفنا بيه الكيكة وأسوي نفسهن. هنا حينطيني يعني من الداخل وياه من اللون الوردي الغامق، بحيث يطلع كلش حلو شكل الوردة. شوف يا مكان يحتاج ونخلي له. أعتقد كافي، ما أريد أسوي يعني هوسة كلش. هسه
هسه هنا نخلي يعني بتلات من هذا اللون الفاتح حتى ينطينا يعني شكل حلو. هنا الحافة حبيت أسويها بنفس الطريقة ونفس مسكة هذه الفورمة، نسوي مجرد ما هيك نسويها تعطينا نقشة كلش حلوة. وهاي هنا بعد ما كملتها هيك صار شكلها. أنا شكلها كلش عجبني، انتو كتبولي بالتعليقات إذا عجبتكم وعجبكم تزيينها. ألوانها حلوة وناسكة. أتمنى هذا الفيديو استفادتوا من عنده، ولا تنسون تشتركون بقناتي وتسوون لايكات، ومع ألف سلامة.